بطل العراق وبطل كأس السيد معالي وزير الداخلية، وبطل آسيا وبطل العالم فئة الماستر الكابتن محمد سعدون الساعدي من أبطال نادي عاليات الشرطة. side chest جانبي. حيا الله سود وزارة الداخلية نادي عاليات الشرطة. ظهر متعنا بالظهر بعد ظهر كنتور ومشمس، المثلث مشرك، خلع خلفي، واعداده لبطولات العراق والبطولات الدولية لتمثيل وزارة الداخلية ونادي عاليات الشرطة والمنتخب الوطني العراقي لبناء الاجسام. واحدة كبس. حيا الله ابو جاسم باشراف المقدم مالك واثق.